وبركاته، كيف حالكم؟ طيبين؟ قبل لا نبدي لا تنسوا لايك واشتراك زر التنبيه. طبعا البارحة صورت فيديو، سويت هذا كهف صغير، كهف اعتبروه بيت بالجبل. المهم فسويت هذا، سويت فرن وسويت crafting table، سويت صندوق فيه أغراض، يعني مثلا باب، مثلا سرير سويته. وطبعا اليوم تدرون لقيت؟ لقيت انه diamond و iron. iron ما راح استخدم iron، ولا اقول لكم نستخدم iron؟ نستخدم iron لو لا؟ شو تقولون؟ شو تقولون؟ نستخدم iron لو لا؟ نستخدم iron. راح استخدم اني diamond. لازم ب crafting table. اليوم راح نخلص طبعا الاخشاب، يعني كل شي راح نخلص، كل شي راح اذب. فيعني جلد ما اريد، واني بعدني ثاني حلقة صرت غني، ما ادري شلون. المهم اول مرة طبعا اي بعاني على crafting، يعني نلبس الدروع، وطبعا راح اسوي سيوف وراح اسوي شغلات، يعني على المود ناخذ احتياطاتنا. يمكن راح ابني بيت بهاي الحلقة او ما ادري، اسوي ستيكات. اي طبعا شوي يعني ما اعرف على الماينكرافت. اي شوي يعني ما اعرف الماينكرافت، فيعني عادي مشولي، قصدي يعني هذا. بعاني كل ساعة اخرج واطب سيف، shovel، pickaxe. فيعني XP 0. واليوم يمكن راح نسوي بيت او ما ادري، فيعني ندور لنا منطقة حلوة. فاذا اقف يم المنطقة قولوا لي هل حلو او لا. طبعا اليوم اللعبة شوية ما تعلق الحمد لله. فيعني اذا صار طبعا قولوا لي اخذ هاي المنطقة يعني كلها عدلها او اكو منطقة هناك. طبعا بالحلقة راحت بلشت فيصار، فاخذ هاي المنطقة او اخذ هاي المنطقة وكونها احشيها حش. فيعني برأيكم اكتبوا لي بالتعليقات. فيعني اللحم طبعا خلينا نشوي. طبعا هاي سيوفي، قصدي أشياء القديمة. أشياء القديمة راح أذبها. فيعني اوه صارت الليل، لازم ننام، إذا ما ننام ترى تعرفون شو يصير. فلا تنسوا اللايك واشتراك زر التنبيه. مع السلامة. ما راح أنام طبعا. مع السلامة.